السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في الحلقة الثانية من برنامج الأردو للعرب. في هذه الحلقة سنتابع ما بدأنا به في حلقتنا الأولى من الحديث عن أسلوب تركيب الجملة البسيطة، وخاصة الجملة التي تتحدث عن المتكلم. وقد تكلمنا في الحلقة السابقة عن أسلوب بناء الجملة، وقلنا أن الجملة يجب أن تبدأ بالضمير أو بالفاعل، والذي هنا هو الضمير ما، والذي يعني أنا، وينتهي بنون غير منقوطة. وتنتهي الجملة بكلمة هو، والتي تعبر عن فعل الكون، وفعل الكون أساسي جدا في الجملة الأردية. في هذه الحلقة سنتعرف كيف يمكن للإنسان أن يتكلم عن نفسه، يعرف بنفسه، بجنسيته، بدينه، بمهنته، بحرفته. وسندرس أيضا شيئا مهما جدا، القاعدة الذهبية في اللغة الأردية. أولا، كيف يقول الإنسان أنا فلان، أنا من دولة كذا، أنا أعمل كذا. فبكلمات بسيطة، لن نذهب في تعقيدات اللغة، يمكنك أن تعبر عن نفسك سواء كنت ذكرا أو أنثى بما فلان هو، ما فلان فلان هو. وفي الأردو أيضا يستخدمون كلمة فلان فلان للتعبير عن الشخص المجهول، فلان فلان. النون الأخيرة يكتبوها نون غير منقوطة، مثل الغنة التي تحدثنا عنها في الدرس السابق. فلان فلان هو، ما براء هلال هو، ما خالد حسين هو، ما محمود عبد الله هو، ما أحمد هو، ما فاطمة هو، ما عائشة هو، ما كلها بنفس الصيغة. ليس هناك فرق بين الذكر والأنثى في التعريف عن النفس. ما أحمد هو، ما عبد الله هو، ما عبد الله حسين محمد علي هو. مهما كان الاسم طويلا تبدأ الجملة بما وتنتهي به. مهما كان الاسم طويلا تبدأ الجملة بما وتنتهي به، ويكون الاسم في الوسط. وكذلك إذا أردت أن تتحدث عن جنسيتك تقول ما أربي هو، مثلا أنا عربي. ما مسلمان هو إذا تحدث عن دينك، ما مسلمان هو، أنا مسلم. مسلمان هو للمفرد، مسلمان هو أحيانا تستخدم للجمع ولكن هي للمفرد مسلم، والجمعها مسلمانات. ما مسلمان هو مسلمان هو مسلم، أنا مسلم. ما أربي هو، ما شامي هو، شامي يعني من سوريا. ما سعودي هو، ما يمني هو، ما مثلا باكستاني هو، ما باكستان تكتب بثلاث نقاط، باكستان بي بثلاث نقاط، باكستان. ما إنديان هو، وهكذا. تعبر عن نفسك. فإذا أردت أن تقول أنا فلان، أنا مثلا سوري، أعمل مهندسا، أنا مسلم، فتقول ما عبد الله هو، ما شامي هو، ما دكتور هو، دكتور هو الطبيب. ما مثلا أستاذ هو إذا كان مدرسا. فهكذا تكون الجملة البسيطة. وفي هذه الكلمات والعبارات ليس هناك أي فرق بين الذكر والأنثى. الذكر والأنثى يستخدمون نفس العبارة. أما بالنسبة للقاعدة الذهبية للغة الأردية، في كل لغة هناك قاعدة ذهبية، يعني ترى أن هذه القاعدة ستدخل في تركيب كل جملة. أنا أعتبر أن القاعدة الذهبية في اللغة الأردية هي قاعدة التذكير والتأنيث. فعلا قاعدة التذكير والتأنيث يجب أن يعرفها المرء منذ البداية. يعني نحن الآن تعرفنا على أسلوب المتكلم، لكن نحن كل الذي تعلمناه بشكل عام هو أسلوب المتكلم الذي يمكن أن يستخدم للذكر والأنثى، لكن ليس كل أسلوب المتكلم يمكن أن يستخدم للذكر والأنثى. التذكير والتأنيث يدخل في المتكلم ويدخل عند الحديث عن الغائب. أما في الحديث عن المخاطب الأمر يختلف، المتكلم والغائب. والتذكير والتأنيث في اللغة الأردية هو تقريبا مختص في اللغة الأردية واللغة الفرنسية من بين اللغات الهندو-آرية التي تحتوي على التذكير والتأنيث، مثل اللغة العربية. اللغات الهندو-آرية الأخرى مثل الفارسية، البشتو، الهندية هي الأردية نفسها، الفارسية والبشتو وغيرها، والإنجليزية، هذه اللغات ليس فيها تذكير وتأنيث. التذكير والتأنيث في الأردية حتى أعقد من اللغة العربية. التذكير والتأنيث في اللغة العربية أبسط بقليل. يعني مثلا الرجل والمرأة في العربية يقولون أنا آكل،
هكذا. أما في الأردية الموضوع يختلف. قواعد التذكير والتأنيث طويلة، ستدخل معنا في كل قاعدة وسنناقشها عندما نناقش الجملة الفعلية والجملة، وعند الحديث عن الغائب وعند غيرها وغيرها. لكن لنقل أن اللغة الأردية كما تحدثنا سابقا أنها مستقاة من عدة لغات، وبما أنها مستقاة من عدة لغات فأنت من الصعب أن تأتي بموزايك أو فسيفساء وتجعل له قاعدة موحدة. فالقاعدة المطلقة في اللغة الأردية غير موجودة. تقريبا الجمل والعبارات في اللغة الأردية معظمها سماعية، معظمها، ولكن هناك أشياء قياسية. الأشياء القياسية محدودة في صفات معينة وفي كلمات معينة. ما هي هذه الصفات وما هي هذه الكلمات؟ الصفات في اللغة الأردية تنقسم إلى قسمين. أولا الصفات المشتقة من اللغة الهندية السنسكريتية القديمة، والصفات المشتقة من غير السنسكريتية القديمة، مثلا الصفات والكلمات الواردة من اللغة العربية أو من اللغة الفارسية أو المشتقات من الإنجليزية أو غيرها. هناك قاعدة مختلفة بالنسبة للكلمات المشتقات من غير اللغة الهندية القديمة والسنسكريتية. كل هذه الأسماء والصفات لا تطابق الموصوف في التذكير والتأنيث، تكون في حالة واحدة، ليس هناك فرق فيها بين المذكر والمؤنث. أما الصفات والكلمات التي مشتقات من اللغة الهندية هذه يجب أن تطابق الموصوف في التذكير والتأنيث. لنذهب إلى التفاصيل. مثلا الكلمات المشتقات من اللغة العربية أو الفارسية أو الإنجليزية، هذه الكلمات تأتي كما هي. المذكر يقول أنا دكتور مثلا، والمرأة تقول أنا دكتور في الإنجليزي. في الأردو مي دكتور هو، أنا رجل مي دكتور هو، وإذا كنت أنثى مي دكتور هو. مي حكيم هو، الحكيم هو طبيب الأعشاب. مي حكيم هو، والمرأة أيضا تقول مي حكيم هو. الرجل مي أستاذ هو، والمرأة تقول مي أستاذ هو. كلمة أستاذ هي كلمة فارسية جاءت إلى الأردو، فهم يأخذوها كما هي، لا يقولون أستاذ أو لا يجدون لها طريقة لأنها تطابق الموصوف، لا، تؤخذ كما هي. مي مسلمان هو، مي مسلمان هو. للمذكر والمؤنث نفس الكلمة تستخدم. مي طالب علم هو، مي طالب علم هو للمذكر والمؤنث. مي حافظ قرآن هو، الرجل يقول مي حافظ قرآن هو، والمرأة تقول مي حافظ قرآن هو. وطبعا حافظ القرآن في باكستان له خصوصية كبيرة، وطبعا هو حتى يضيف أنه يضيف هذه الكلمة إلى اسمه فيصبح اسمه حافظ. وأنت تسمع كثير من الناس أسماهم حافظ وهو ليس اسمه الحقيقي، وإنما لأنه حافظ قرآن. وهذا طبعا يعطيه ميزات اجتماعية كثيرة وحتى ميزات دراسية، يعني في الجامعات تضاف له علامات في التسجيل، له أولويات كثيرة دائما لحافظ القرآن. فهم يقولون حافظ قرآن بكسر الضاء، لأن هذه علامة الإضافة في اللغة الفارسية. علامة الإضافة في اللغة الأردية هي مختلفة، نتكلم عنها في دروس لاحقة، لكنها أخذت كما هي من العربية عن طريق الفرس، فتم إضافة الكسرة لها كما يفعل الفرس. حافظ قرآن هو، مي حافظ قرآن، الطرفين. إذن كيف يتم التذكير والتأنيث وكيف تطابق الصفة الموصوف في التذكير والتأنيث إذا كانت الكلمات هندية؟ كيف نعرف الكلمات والصفات الهندية؟ نعرف الكلمات والصفات الهندية إذا وجدنا في الكلمة، إذا وجدنا أولا الكلمة تنتهي بحرف الألف أو حرف الياء. إذا وجدنا الصفة أو الكلمة تنتهي بحرف الألف أو حرف الياء فهي مستقاة من الهندية، ويكون فيها أحد الحروف الهندية غالبا، أحد الحروف الهندية الخاصة باللغة الهندية، كحرف التاء هذا الذي تكلمنا عليه، التاء وفوقها طاء، أو حرف الراء أو حرف الدال أو حرف الجيم 3 نقاط أو حرف الباء 3 نقاط. هي ليست قاعدة مستطردة، وكما قلنا في الأردو الأشياء كلها قياسية، ليس هناك قاعدة. الأشياء كلها معظمها سماعية، ليس هناك قاعدة قياسية إلا في حدود ضيقة. فمثلا إذا أردنا أن نقول طفل نقول باتشا، باتشا، طفل باتشا. وإذا أردنا أن نقول طفلة بچی، میں بچہ ہوں، میں بچی ہوں. وإذا أردنا أن نقول
طفل صغير. كلمة صغير في الأردو تشوتا. كلمة صغير في الأردو تشوتا. جيم 3 نقاط والتاء هي تاء فوقها طاء. تشوتا تنتهي بألف. هذه الكلمة هندية الأصل تعني صغير، تشوتا. فالصغيرة ماذا تكون؟ تشوتي. فإذا كانت المتحدثة طفلة تقول مي تشوتي هو، وإذا كان ذكر يقول مي छोटा हूँ, मैं छोटी हूँ, मैं छोटा हूँ, मैं छोटी हूँ, मैं छोटा हूँ, मैं छोटा बच्चा हूँ, मैं छोटी बच्ची हूँ. للأنثى छोटी बच्ची, للذكر छोटा बच्चा. إذا كان كبيرا يقول मैं बड़ा आदमी हूँ, बड़ा فوق أيضا الراء فوقها طاء, बड़ा आदमी हूँ, मैं बड़ा आदमी हूँ. आदमी تعني رجل أو بڑا إنسان. إنسان تعني أيضا رجل، ليس بمطلق الإنسان مثل العربية، وإنما تعني رجل، نفس كلمة رجل في العربية. وكذلك كلمة آدمي أو كلمة بندا. بندا في الأصل هي تعني عبد، ولكن هي تستخدم بمعنى رجل أيضا. فيقول مي بڑا بندا هو، أنا رجل كبير. بورا بندا عجوز، هذا عجوز، أنا عجوز. مي بورا بندا هو، أنا عجوز. مي بورا بندا هو، मैं बूढ़ी बंदी हूँ, أنا امرأة عجوز. मैं إذا كان عندنا बड़ा छोटा बच्चा बच्ची. ويمكن أن تقول बेटा बेटा. बेटा يعني ابن, وبيتي يعني بنت. बेटा बेटी बेटा बेटी. मैं अहमद का बेटा हूँ, أنا ابن أحمد. मैं अहमद के बेटी हूँ, أنا بنت أحمد. मैं अहमद का बेटा हूँ, أنا. मैं लड़का हूँ, أنا شاب. लड़का والراء فوقها طاء. هذه العلامات التي تدلنا على أن هذه الكلمات مستقاة من الهندية القديمة. मैं लड़का हूँ, मैं लड़की हूँ, लड़की खूबसूरत खूबसूरत लड़की. अच्छी लड़की, بنت جميلة. अच्छी अच्छी معناها بنت جميلة. अच्छा معناها جميل. अच्छी बच्ची हूँ, طفلة جميلة. अच्छी बेटी हूँ, بنت جميلة. अच्छा लड़का हूँ, شاب وسيم. अच्छा लड़का हूँ, شاب وسيم. अच्छा लड़का हूँ. فصار عندنا هذه الآن توضح عندنا الفرق بين المذكر والمؤنث. إذا كان المتكلم يتحدث عن نفسه بصفة من الهندية القديمة ونعرفها عن طريق وجود أحد الأحرف الهندية، أو أن الكلمة تنتهي بألف أو ياء، فإذا كان ذكرا فإن الصفة يجب أن تنتهي بألف، وإذا كانت أنثى فإن الصفة يجب أن تنتهي بياء. علامة التذكير الألف، علامة التأنيث الياء. लड़का लड़की, बच्चा बच्ची, छोटा छोटी, बड़ा बड़ी, बूढ़ा बूढ़ी، وهكذا. أما إذا كانت الكلمات مشتقة من لغة غير اللغة الهندية، وهي معروفة إذا كانت عربية أو إنجليزية، فإنها تستخدم كما هي. حكيم، دكتور، شورت. مثلا شورت هو قصير، قادمة من الإنجليزية. خبصورة معناها جميل. ومثلا هذه الكلمات تكون كما هي بالنسبة للتذكير وللتأنيث. هناك بعض الحالات الشاذة لا بأس أن نذكرها في الختام، مثل كلمة دولها. دولها هو العريس، لكن تأنيثها لا يكون كالقاعدة دولهي، وإنما يكون دولهن دولهن. تنتهي يكون التأنيث بالنون. تأنيثها لا يكون حسب القاعدة، وإنما يكون التأنيث بإضافة نون، دولهن. وكذلك كلمة درزي. درزي معناها الخياط، ونحن هذه الكلمة نستخدمها في العربية، نقول درز يدرز، وإنما هو فعل مشتق من كلمة درزي. الدرزي هو الخياط، وهو مذكر ولكنه انتهى بياء، في هذه الحالة يؤنث على درزا الخياطة. طبعا لكل قاعدة شواذ، وفي الأردية ليس هناك قواعد مطلقة. القواعد الكلمات والقياسات كلها سماعية، وهناك بعض القواعد لكن تطبق على مستوى ضيق. هذه الفكرة أحببت أن أطرحها في البداية قبل أن ننطلق في بقية الدروس، لأنها ستمر معنا كثيرا، ستتغير معنا الأحوال والكلمات والجمل في حال كان المتكلم ذكر وفي حال
كانت المتكلمة أنثى، أو في حال كنا نتكلم عن ذكر أو نتكلم عن أنثى. إلى أن نلقاكم في حلقة أخرى، أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. لا تنسوا أن تعجبوا بهذا المقطع وأن تشاركوا في هذه القناة وأن تدلوا عليها أصدقائكم ومعارفكم حتى نتعلم هذه اللغة التي يتكلمها أكثر من مليار إنسان على سطح الكرة الأرضية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.